السلام عليكم الشباب، نتمنى تكونوا بخير. بالنسبة لهاد ال live هذا ولا هاد الفيديو هذا اللي غادي نحاول، كما قلت لكم البارح باللي الفيديو الثاني كنت صوبته ولكن كيبغيش تحط ليا في ال groupe، صافي داكشي باش غادي ندير هاد ال live هذا ان شاء الله باش نوريكم la comptabilisation ديال ال session اللي كنت غادي نديرها في الفيديو الثاني. داكشي باش في العنوان ديال هاد ال live هذا غتلقاو كتبت في الفيديو الثاني session ديال les immobilisations la comptabilisation، يعني غادي نشوفوا la comptabilisation في الحالة الى بات هذاك l'immobilisation. شفنا في اول فيديو la comptabilité ديال l'annuité، صافي. دابا غادي نشوفوا الحالة الثانية اللي هي ديال ال cession ديال les immobilisations، يعني في الحالة الى بعت انا داك l'immobilisation شنو هما les écritures اللي غادي ندير، صافي. وبالضبط كنهضروا على les immobilisations اللي هما amortissables. مزيان، هنايا حيت كنهضروا على la comptabilisation ديال ال cession كاينين ثلاثة، كاينين 3 ديال les écritures. اول écriture كدار هي باينة. علاش باينة؟ لان انا حيت غادي نبيع هذيك l'immobilisation راه في هذاك la date ديالها خاصني ندير واحد l'écriture، صافي. دابا في الحالة العاديه الشباب، حيت كنا كنخدموا مثلا في ال SA ولاش كنا كنديروا les opérations، مثلا اغلب les opérations اللي كانوا كيكونوا عندنا في البيع كنا كنشوفوا غير les produits، حيت كنبيع شي حاجة في les produits. مثلا بعت السلعة، بعت مثلا produit fini، صافي. اي حاجة بعتها شنو كنا كنديرو؟ كنجيو لهنايا، مثلا بعت السلعة كندير vente de marchandises، صافي، كندخلها بالقيمة ديالها. وهنا كندخل هنايا في ال débit ال compte ديالاش؟ ديال باش تخلص. الا كان ب la banque راه كندير la banque، الا كان ب la caisse كندير la caisse، والا كان à crédit كنا كنديرو client، صافي. هنا راه نفس الحاجه، صافي، نفس الحاجه، غير هو هنايا في les immobilisations كنهضروا على ايش؟ كنهضروا على incorporel، صافي، incorporel و corporel، هادو هما اللي كيتباعوا. ما يمكنش تبيع شي حاجة اللي هي en non-valeur، اصلا راها en non-valeur، ما يمكنش تبيعها. donc اللي كنبيعو غير شي حاجة اللي كتكون incorporelle ولا corporelle. مزيان، ولكن هنايا في الجهة ديال الكريدي ما كنديرش داك ال compte اللي ما كنديرش ديك l'immobilisation اللي بعت. ما كنديرش مثلا الا قال لي بعت matériel de transport مثلا نجي لهنا ندير matériel de transport، لا، ما كنديرهاش، وانما كندير هذا ال compte هذا ديال produit de cession des immobilisations، produit cession des immobilisations. الا كان incorporel غادي ندير incorporel، يعني كنهضروا على ال brevet. ولا كان matériel de transport، matériel outillage ولا واحد ال matériel informatique كندير corporel، صافي. هذه في الجهة ديال الكريدي. هنا في ال débit كندير ال compte de trésorerie concerné. الا كان par virement راه غندير la banque، كان en espèces غندير la caisse. مزيان، mais غالبا كتكون غير la banque، ما يمكنش تكون la caisse لان هذاك l'immobilisation كتبيعو بواحد ال montant اللي هو كبير. هنايا بلاصة هاد client هادي، الا مازال كتفكروا معايا، كنا قلنا قبل حيت كتكون à crédit، يعني في البيع، صافي، cession ولا ال vente à crédit على حساب l'opération. الا كنا كنهضروا على classe 7 هي فين كنديرو client، mais الا كنا بعنا شي حاجة في classe 2 خاصنا نرد البال واش اكثر من عام. ها هو اني درتها هنايا، الا هو كان اكثر من عام راه كندير créance immobilisée، كان قل من عام كندير créance sur cession d'immobilisation، صافي. وهنايا كنحط ال montant باش بعت، ال prix de cession، ال prix de cession. مزيان، غادي نمشي نكمل معاكم l'écriture الثانية اللي كندير. هذه كدار في la date ديال ال cession، يعني نهار بعتي. l'écriture اللي كدار في 31 12 N. شنو هي هاد l'écriture؟ هي انك حيت كتبيع هذاك l'immobilisation، مثلا نفترضوا حنا بعنا واحد l'immobilisation مثلا في 10 شهر 4 2021 ولا 2026، صافي. دابا هادي هنا راه خاصك دير واحد dotation. هاد dotation ماشي دير 13 ناقص 4 اللي غتعطيك فيها 13 ناقص 4 شحال؟ 9. لا، ماشي ديال 9. علاش ماشي ديال 9؟ لان هي في هذه الحالة ما دوزتش عندك 9 شهور، راه تبعت في شهر 4، ما بقاش عندك، خرجتيها من شهر 4. donc شحال دوزت عندك في 2026؟ دوزت عندك غير 4 شهور. شنو كتسمى هذه؟ كتسمى dotation، كنسموها حنا بغينا نحسبوها، كتسمى بال dotation complémentaire، صافي. Complémentaire يعني هذه هي l'écriture الثانية اللي غادي تكون عندك، كتسمى بال dotation complémentaire ديال l'amortissement. نفس l'écriture اللي كنا درنا في ال dotation ديال l'annuité، comptabilité ديال l'annuité، صافي، ولا la comptabilité ديال ال dotation، نفسها حتى هنا كنديرو DEA، des immobilisations، صافي. وهنا l'amortissement، هنا dotation complémentaire. نعطيكم مثال باش تزيدو تفهموني مزيان. مثلا انا بعت في شهر 6 2025 وهنا 1. في هذه الحالة حيت بغيت تحسب dotation، شحال من شهر دوزات عندك؟ راه دوزات عندك 6 شهور. مثلا شريتيه في شهر 7 2025، في هذه الحالة شحال من شهر دوزت عندك في 2025؟ 7 شهور، صافي. يعني كنشوف على حساب هذا كنحطوه هنايا، ولا بحال هذا كنحطوه هنايا، ولا بحال هاد الشهر 4 كنحطوه هنايا، صافي. هذه كتسمى dotation complémentaire. راه ما كنهضرش على حيت كنحسب l'annuité يعني في العادي ديال les immobilisations هنايا، لا، هنا راه كنهضروا الا في الحالة بعتي، يعني كان كتكون بعتي في واحد la date هذاك العام، كتشوف نتايا شحال من شهر دوزات عندك، هذيك هي ال dotation complémentaire. نتمنى تكونوا فهمتوني في هذه القضية هذه، صافي. من بعد راه غادي تشوفوا المثال باش تفهموني مزيان. اخر حاجة عندي هذه غادي نحاول نزيد نشرحها لكم مزيان باش تضبطوها مزيان. دابا في الاول حيت كنشريو الشباب، راه في داك ال mini test اللي كنا درنا، اللي كنت صحيت معاكم، كنت درت معاكم واحد l'écriture ديال l'acquisition، واخا ما كانش عندنا في سميتو، ولكن درتها معاكم في ال débit. الا مازال كتفكروا معايا، كنت درت معاكم هنايا matériel et outillage، صافي، بالقيمة ديالو تقريبا. المهم كندخلو حنا ب la valeur d'entrée. انا هاد ال compte هذا ديال matériel outillage ما بقاش عندي، يعني في ال compte schématique في الاول كنت مدخلو هكذا matériel et outillage هنا في ال débit، هنا كريدي. في الاول راه كنت حاط له القيمة ديالو اللي هي la valeur d'entrée هنايا. دابا انا هذا، المهم في الاول كان خارج ليا solde débiteur بهاد القيمة هادي، داكشي باش غادي يكون عندي في ال bilan، صافي. ولكن انا بعتو، دابا خصو ما يبقاش عندي في ال bilan. شنو خصني ندير في هاد ال compte schématique؟ شنو خصني ندير؟ خاص نحط هاد la valeur d'entrée باش هنايا حيت نحسب ال solde نلقاه كيساوي zéro. يعني شنو غادي ندير في ال sortie؟ هذاك ال compte ديال matériel outillage ولا داك l'immobilisation cédée اللي بعتي كيكون في الجهة ديال الكريدي، هي هادي immobilisation cédée بالقيمة ديالو اللي هي la valeur d'entrée، صافي. في ال débit شنو كنحط؟ كنحط l'amortissement ديال هذاك l'immobilisation وكندخلو بال cumul d'amortissement، كنحسبوه بالقاعدة ديالو. الا كان constant انا نحسبوه عن طريق la valeur d'entrée fois le taux fois M على 1200، والا كان dégressif راه كنجمعو les annuités. و VNA هي ال VNA، القاعدة ديالها بكل بساطة هي la valeur d'entrée ناقص ال cumul d'amortissement. هادشي اللي كاين الشباب، هادو هما les écritures. حاولت انني نوريكم كل écriture علاش كدار، صافي. في الفيديو الثالث مع الفيديو الرابع غادي تلقاوني خدمت، درت واحد ال cas واحد ودرت ال cas الثاني. شنو المعنى ديال cas واحد؟ ال cas واحد هي الا كان هذاك l'immobilisation مازال ما كملاتش هذيك la durée، مازال ما كملاتش هذيك، مازال ما ولا totalement amorti. يعني مثلا كان قال لك باللي راه عنده n كتساوي 5 سنين وبعتيه انت من بعد ما دازت واحد 3 سنين ولا 4 سنين ولا عامين، في ديك الحالة راه مازال ما totalement amorti، يعني مازال ما كملاش ديك n، مازال ما كملاش ديك ال5 سنين. هذاك هو الحالة الاولى، ديك ال cas واحد، راه درت لها الفيديو ديالها، صافي، هو الفيديو الثالث. الفيديو الرابع غتلقاوني خدمت على ال cas الثاني، يعني في الحالة الا ديك ال5 سنين تسالات عاد بعتي، يعني ساليتي ديك ال5 سنين وبعتي، في ديك الحالة شنو هما les écritures اللي كيدار؟ راه نفس الحاجه، غير هذا ما كيكونش، كيولي كيساوي zéro، يعني la valeur d'entrée كتلقى حتى هنا la valeur d'entrée. هذاك هو ال cas الثاني اللي كاين في الفيديو الرابع. باش تزيدوا تفهموهم مزيان خصك ضروري تفرجوا ليهم باش ان شاء الله تضبطوهم مزيان. هادو هما les écritures. L'écriture الاولى l'enregistrement ديال prêt de cession، l'écriture التالية l'enregistrement ديال dotation complémentaire، و l'écriture الثالثة هي l'enregistrement ديال la sortie de l'immobilisation. هذا الملخص هذا حاولوا انكم تحطوه قدامكم دائما حيت تخدموا هاد ال partie هادي. حاولوا انكم تخدموا تمارين اللي هي متنوعة باش ان شاء الله تفهموهم مزيان. هادشي اللي كاين الشباب، بالتوفيق والله يسر لكم.